الظهر وهي في الكوزينه. تقدر دابا مع البلية ديال التلفازه تقدر تهز داك الشيء من الكوزينة وتجي تحطو في البلاصة اللي فيها التلفازه، ولكن راه هذيك البلاصة تحولات ولات كوزينه. المهم من الظهر وهي في الكوزينه. امتى كتجلس؟ كتجلس في الوقيته اللي كتكون تسخرات على كل شيء ورجعتي انت من المغرب فرحان زعما راك اديتي العبادة وجلسنا تندكو مع بعضياتنا وتناكلوا، هذاك الوقيته هي اللي كتجلس فيها. الا جلست من وراها من بعد كتضرب انت كرشك باش تحاول تجيب شي شوية ديال النفس، حيت الريه صافي تبلوكات ما بقى عندها فين تنفس. كتقلب على راسك، يا اما تحبس بشي كاس ديال اتاي، ولا كتقول لها عصر عصر الحاجة شي قهوة كحلة نهبطوا بها هذا الشيء، او لا شي والماس، الله اعلم، كل واحد عنده التقنية ديالو باش كيدك هذاك الشيء في الجناب. تتنوض تتشلل، من بعد كتخرج انت عاد بالك غادي تمشي باش تفوز بالتراويح وتقول لها رمضان هذا وكذا الى اخره. علاش كدير ديك السيدة؟ راه كتبقى جالسة كتقرقب في دوك المواعن، جالسة كتغسل فيهم، وفي نفس الوقت راه جالسة كتنصب لك داكشي اللي غتجي تدكو من ترجع من التراويح. واحد من طعام.